يسعد لي مساكم غوالي، كيفكم؟ طبعا هذا البث مباشر، ما راح ارد على التعليقات ابدا. هذا البث المباشر راح اخذ اتصالات، والرقم موجود في اعلى الصفحة. حرد على الاتصالات. معنا اول اتصال، بنقول الو. الو مرحبا. الو مرحبا خيو، معك ام بكري. اهلين اهلين ام بكري، تفضلي كيف فيني ساعدك؟ خيو لا اهلين ولا سهلين، حتى بوجهك عند هالصبح ان شاء الله. خير شو في؟ ولك شو بدي اقول لك، ما بشوف الا ابني بكري مسك اخوه محمد هيك ونزعه بهداك الكف، لك بقول له شو عم تساوي؟ بيقول لي عم قلد جيفارا العلي، وبس قشك انت وجيفارا العلي ان شاء الله. ايه والله ابو بكري رح يطلقني من وراك انت، بتعرف اذا بمسكك ولك خاي قسما بالله لحتى امسح فيك ساعة صعب الله الجابري كلها، والله لا اسويك ابي. شكله معنا خطأ بالاتصال. لا حول ولا قوة الا بالله، طيب انا شو ذنبي يعني؟ اذا اولادك حاطين على الفيسبوك انا شو العلاقة بالموضوع؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ومعنا اتصال ثاني، بنقول الو. الو الو كرو، شو انت؟ لو تكية قد كنت عم لو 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 كرو مساجون تهار بعدين خير هون اللي تهار كثير بخيطات فيسبوك تبت مباشر لا. شكله معنا خطأ بالاتصال. نعم شو التليفونات هدول؟ معنا تليفون كمان، بنقول الو. الو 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 مرحبا جيفارا، كيفك؟ اهلين يا قلبي، كيفك انت؟ تمام تمام، مشتاق لك كثير يا غالي. دوم دوم يا قلبي دوم. شو تذكرتني يا جيفارا ولا ما تذكرتني؟ والله ما تذكرتك يا قلبي، تفضل انت على البث. بس انا جلال ولو جلال. جلال؟ ابن ابو جلال؟ شو انك ظريف يا جيفارا. تفضل حبيبي انت على البث المباشر، تفضل. لك لا بدي اياك تتذكرني اول شيء، تذكرني ولا لا؟ يا اخي والله ما تذكرتك. رح ذكرك، شو رايك ذكرك؟ ليه تفضل ذكرني بحالك. لك يوم كنا انا وانت ننزل من بسطنباشا للسبيل على جامع الرحمن نسرق شحاحيط الجامع ونهرب، تذكرت؟ الله لا يوفقك يا ابن الحرام، ضروري تذكرني في البث المباشر، خلينا نقطعه.